السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بستغرب جدا لما نسأل على أسعار القطايف دي ونلاقيها غالية جدا، وفي نفس الوقت هي مش بتتكلف أي حاجة وبنعملها في البيت بمنتهى الجمال، بتطلع طعمها حلو جدا. وعايزة أقول لكم على الوصفة دي عاملاها طالعة معايا مقرمشة وبتقعد معاكم وقت طويل جدا مقرمشة وطعمها خطير بجد، أحلى من الجاهز اللي بنجيبه من بره بكتير جدا. هقول لكم على شوية تفاصيل صغيرة ازاي تعملوها وتطلعوها ناجحة جدا وأحلى من الجاهزة كمان. بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ويلا بينا نبدأ الفيديو. بس لو لسه مشتركتوش معايا في القناة اتمنى تشتركوا معايا وتفعلوا الجرس، ولو الفيديو عجبكم يا ريت نعمل اعجاب. ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. اول حاجة في الخلاط كده بنجيب الخلاط بتاعي، وبنفس الكوباية اللي هستخدمها بستخدمها لكل حاجة. اول حاجه انا جبت في الكوبايه دي كوبايه الميه الكبيره، بس اللي انا عملته ده الخطوه اللي انا عملتها دي غلط، ما تعملوهاش. ابداوا حطوا الميه الاول، مقدار الميه نحطه الاول قبل الدقيق، علشان انا حطيت الدقيق ودي كانت غلطه طبعا. فعشان كده الدقيق يعني حاول ان هو يتكتل من الجناب كده، فبدات كل فتره كده اقعد اقلب فيه لحد ما يختلط كله. بس انتوا بقى حطوا مقدار الميه الاول وبعد كده مقدار الدقيق. انا حطيت 3 كوبايات من الدقيق، وبعد كده عليهم كوباية إلا ربع من سميد أو الدقيق السامولينا، سميد البسبوسة. ما تستغنوش عنه، مهم جدا وبيخلي القطايف بتاعتك مقرمشة قوي وطعمها حلو قوي. هبتدي بقى ان انا احط بعد ما حطيت السميد والدقيق، هنحط 3 معالق لكل بقى كوبايه من الدقيق، هنحط معلقه من الحليب البودر. لو ما عندكيش حليب بودر مفيش مشكله، ممكن نستبدله نستغنى عنه خالص مفيش مشكله. وبعد كده هنحط بقى معلقه من الخميره الفوريه، ونص معلقه صغيره من البيكنج باودر. معلقه من الخميره الفوريه بس مش هنملاها قوي، يعني معلقه ممسوحه كده، معلقه كبيره ممسوحه. وبعد كده هنحط بقى البيكنج باودر بتاعنا، نص معلقة صغيرة كده من البيكنج باودر. وبعد كده رشة صغيرة كده من البيكربونات الصوديوم، يعني أقل من ربع معلقة، طرف المعلقة كده. وبعد كده نحط بقى ذرة ملح برضو صغيرة. وكل ده كده في الخلاط، يعني وصفة سهلة جدا ومش يعني عارفين اللي هي بتطلع معاكم ناجحة قوي. وبعد كده عندي بقى 3 معالق من السكر، زي ما قلت لكم لكل كوباية من الدقيق هحط معلقة من السكر ومعلقة من الحليب البودر. عايزين تقللوا بقى الكمية او تزودوها دي حاجة ترجع لكم. وبعد كده بقى هنبتدي ان احنا ناخد بقى الخليط ده، هننزل عليه بالميه الدافيه. اهم حاجه الميه تكون فتره شويه، ما تبقاش سخنه قوي ولا هي ميه من الحنفيه، عشان طبعا الخميره تبدا تتفاعل، وخصوصا طبعا ان الجو ساقع شويه، فهيبدا بقى ان هو ايه، ياخد وقت في عبال ما يبدا ان هو يتخمر شويه. هنحط بقى على ال3 كوبايات دول هنحط 4 كوبايات من الميه، ونضرب بقى في الخلاط كويس. شايفين بقى لحد القوام ما يوصل للقوام ده. ممكن تزودوا يعني تحطوا المية بتاعتك بالتدريج، يعني من 3 كوبايات ونص كده نبدأ نحط بالتدريج لحد ما نوصل للقوام ده. بس هما ال4 كوبايات ان شاء الله هيطلع معاكي مظبوط جدا. اهو شايفين التكتلات اللي انا قلت لكم عليها بقى، ده لان انا حطيت الدقيق الاول، فما تغلطوش الغلطة دي وحطوا مقدار المية الاول. انا بقول لكم على كل حاجة بصراحة حتى لو كانت غلط، يعني بس عشان انتوا ما تقعوش في الغلط اللي انا وقعت فيه. هبتدي بقى ان انا اصفيه كويس جدا. وكده بقى جاهز عندي الخليط بتاع القطايف بتاعتي. وهناخد بقى الخليط ده ونغطيه كده ونسيبه على جنب شويه، يعني لمدة كده ربع ساعة كده لحد ما يبدأ ان هو ايه، يتخمر شوية. انا مش عايزاه يخمر قوي، بس عايزاه برضو الخميرة تبدأ تتفاعل فيه. بعد مرور ربع ساعة كده بقى جاهز عندي. هبتدي بقى ان انا اخده واشتغل بيه مباشرة، مش بستنى عليه بقى كتير عشان طبعا ما يتنفش معايا قوي. عندي بقى المعيار ده طبعا ربع كوباية، وده تلت كوباية. يعني انا ممكن نستخدم بقى اي حاجة فيهم، بس هو طبعا بصراحة كانوا كبار قوي، فانا ما كنتش بحط المعيار كله. انا استخدمت الصغير ده بس حسيت ان القطايف بتاعتي هتبقى كبيرة قوي. ممكن ان احنا نستخدم كبشة او نستخدم اي حاجة، او ممكن ان احنا نستخدم الخلاط نفسه، ونبدأ نصب كده بالتدريج لحد ما نوصل للحجم اللي احنا عايزينه. بس كده هنركنه بقى على جنب. وفي الوقت ده هنجيب عندي بقى نجهز الحاجات اللي احنا هنستخدمها. هجيب صينية كده واحط عليها اي مفرش او اي فوطة كده نظيفة، فوطة مطبخ، لان طبعا هخرج القطايف واحطها على فوطة على طول، علشان طبعا تبدأ ان هي تطرى معانا وما تنشفش. وفي نفس الوقت طبعا يعني ايه، ما نحطهاش بقى على اي حاجة، نبقى مجهزين حاجتنا كده قبل ما نشتغل.
وبعد كده بقى تعالوا بقى لمرحله التسويه. هنيجي بقى في طاسه كده او صينيه على النار، اهم حاجه تكون مش بتلزق، هنحط فيها نقطه زيت صغيره كده ونبدا نمسحها، بس دي اول مره مش هنحط تاني، هي اول مره وخلاص على كده. هبتدي بس ان انا امسح كده، وبعد كده نهدي بقى النار بتاعتي تبقى متوسطه، يعني اقل من متوسط، حاجه بسيطه، ما تبقاش هاديه قوي ولا تبقى عاليه قوي. فناخد بالنا من الخطوات دي عشان تطلع معاكم مستويه. تمام. هناخد بقى الخليط بتاعنا ده، وهبتدي ان انا اصب في النص بالشكل ده، ونبدا بقى زي ما قلت لكم انا استخدمت بقى المعيار الصغير ده، بس كان برضو كبير قوي فبقيتش اخد الكميه كلها، وشايفين لحد ما اوصل للحجم اللي انا عايزاه، واقف بقى ما اصبش تاني. هبتدي ان انا اعمل بقى الكميه بتاعتي كلها بالطريقه دي، وانا مهديه النار بقى. هنبتدي بقى شايفين يعمل بقى زي فقاعات كده كده، هو بدأ يخمر معايا. شايفين اول ما بدأ يعمل فقاعات بتاعتي دي، تعرفوا ان القطايف بتاعتك خمرة واشتغلي فيها على طول. اول ما بدأت تعمل الفقاقيع ديت، نفضل بقى سايبينها خالص لحد ما يبقى كل القطايف، الوش بتاعت القطايف كلها لون واحد. هي بدأت تاخد لون يعني هي من الابيض بدأت تغمق شوية كده، وفي اجزاء لسه لو تاخدوا بالكم، يعني في اجزاء لسه طبعا ما استوتش. بنستنى لحد الاجزاء دي كلها ما تستوي وكلها تاخد نفس اللون اهو. شايفين دي اخدت لون غامق، ودي لسه فاتحه شويه، يعني لسه فيها عجينه. بنستنى الحاجات لحد الاتنين ما يبقوا زي بعض، وبعد كده بس نبدا ان احنا يعني ممكن ان احنا واحنا شغالين كده نحاول ان احنا ايه نقلب كده في القطايف، لان طبعا يعني درجه حراره الصينيه مش بتبقى متوزعه قوي، فانا بحب كده ان انا اقلبها. تمام. لحد ما تاخد التسويه. انا بقى مش بحب برضو ان انا اسويها قوي، يعني انا مش بحب التسويه بتاعتها تبقى متحمره، يعني مش واخده اللون الذهبي الغامق. وده طبعا علشان حاجتين. اول حاجه ان انا بقفلها عشان لما اجي اقفلها ما تبقاش نشفت معاكي وتكون اخدت تسويه زياده، وفي نفس الوقت لما اجي احمرها في الزيت بتاخد وقتها في التحمير فتطلع معاكي مقرمشه. خدوا بالكم من الحاجات دي لانها مهمه جدا عشان تطلعوا قطايف ناجحه قوي. اهو شايفين بقى اللون اللي هو الفاتح مش الغامق. ببتدي ان انا اطلعهم بقى، شوفوا اللون ده هو ده اللون المظبوط اللي انا عايزاه. اول ما بتخرجوها بتحسوا ان هي ناشفه شويه من تحت، بس اول ما بتسيبوها بترجع بقى تبقى طريه وزي الفل. وانا حطيتها فوق بعض ما لزقتش ولا اي حاجه. بصوا ابتديت ان انا اطلعها بمنتهى السهوله، ولا لزقت معايا ولا اي حاجه. هبتدي ان انا بقى على طول كده اجهز الحشوه بتاعتي. الحشوه بتاعتي كانت عباره عن سوداني مجروش، جوز هند، زبيب، وعليهم شويه من السكر. هي دي الحشوه. احشوا بقى باي حاجه انتوا حابينها يعني، بس هي عامه دي الحشوه التقليديه اللي احنا بنستخدمها. هبتدي بقى ان انا اجيب واقفل على طول. اول ما نخرجها من النار على طول لازم بقى نقعد نقفلها على طول، حتى لو مش هنسويها دلوقتي. بقى ليه بقى؟ لانها لو نشفت معاكي مش هتقدري تقفليها، القفله هتبقى صعبه وهتفتح معاكي لما تيجي تحطيها في الزيت. فنقفل بقى ونقفل كويس جدا، لان انا هقول لكم دلوقتي احنا هنعمل ايه. هقفلها بقى كويس قوي، وبعد كده شايفين ما شاء الله طالعه بسم الله ما شاء الله حلوه جدا. انا بقى اخدت الكميه دي، بحب ان انا اعمل ايه بقى، بعمل كميه، والكميه دي بقى ببتدي ان انا اقسم كده، يعني على حسب اللي احنا هناكله في نفس اليوم. اطلع احمر على طول، مش بحتاج بقى، مش بعمل بقى، مش بحمر كله، لان طبعا ايه كل ما نسيب ما تبقى الحاجه فريش كده بيبقى طبعا طعمها احلى بكتير. فعشان كده انا بحب بقى الحاجه ايه اعملها فريش، فعشان كده شلت شويه وبعد كده بقى حمرت شويه. بشيله بقى بورق استرتش كده في طبق واحطه في التلاجة. بنحطه في التلاجة عادي جدا، بس لازم بقى زي ما قلت لكم واحنا بنقفل بقى القطايف نقفلها بقى كويس قوي عشان ما تفتحش معاكم لو اتحطت في التلاجة. اهم حاجة نضغط عليها كويس جدا ونقفلها كويس جدا. وبعد كده بقى حطيت دي في التلاجة، وهنبتدي ان احنا نحمر الباقي دي، بقية القطايف. هنجيب بقى زيت، يكون زيت سخن شوية. ويا سلام بقى لو انتوا حطيتوا في الزيت ده معلقه من السمنه، بتبقى طعمها حلو قوي. يعني السمنه، ميكس السمنه مع الزيت في القطايف بيبقى حلو قوي، زي اللي بنشتريها كده من بره. هما بيحطوا زيت على فكره، يعني في محلات بتستخدم اللي بيحطوا سمنه، في محلات بتستخدم السمنه، فعشان كده القطايف بتاعتها بتبقى غاليه وفي نفس الوقت بيبقى طعمها طبعا حلو. بس احنا بقى يعني ممكن نعمل ميكس من الاتنين فبتبقى حلوه برضو. اول ما الزيت يبدا يسخن معايا هبتدي انزل بقى بالقطايف بتاعتي. شايفين القطايف لونها فاتح، فعشان كده هتاخد وقت في التسويه، وعشان كده هتطلع معاكم مقرمشه وتطلع طبعا حلوه جدا، وتقعد معاكم كمان وقت طويل جدا مقرمشه، مش هتطرى معاكم بعد ما تخرجوها. هنبتدي بقى ان احنا نقلبها كده. اول ما تبدا تاخد لون من تحت نبتدي نقلبها على الجنب التاني،
ونسيبها بقى لحد ما تستوي. طبعا النار زي ما قلت لكم نار برضو متوسطة، مش عالية ولا هي هادية قوي، لان لو هادية طبعا القطايف هتشرب من الزيت، ولو هي عالية قوي هتتحرق بسرعة طبعا، ومش هتلحق بقى ان هي تاخد القرمشة اللي احنا عايزينها. بعد ما عملت كده بقى واستوت واخدت اللون المظبوط، انا عندي بقى الشربات بتاعي مجهزاه. كان 3 كوبايات من السكر، عليهم كوبايتين من المية، وعليهم عصير ليمون، وبنحطه على النار لمدة كده 10-15 دقيقة لحد ما يبدأ يتقل معايا. واخرجه بقى اسيبه كده يبرد، افضيه في حاجة واسيبه يبرد قبل ما نحط فيه القطايف. يبقى القطايف طالعة من الفرن سخنة والشربات بتاعي يبقى بارد، عشان طبعا تفضل برضو محتفظة بقرمشتها. خلي بالكم من التفاصيل دي كلها عشان تطلعوا الحاجة مظبوطة. بس كده وكده بقى بالهنا والشفا، طالعة بقى جميلة وطعمها حلو جدا ومقرمشة وهتعجبكم. جربوها وان شاء الله هتعجبكم. عايزه اوريكم بس هي قد ايه. طبعا بصوا ما شاء الله، بصوا يعني مقرمشه قوي، يعني انا نفسي بس كان نفسي تسمعوا. بس هي بجد حلوه قوي من جوه طبعا كده طريه شويه، ومن بره طبعا مقرمشه قوي. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. كل سنه وانتم طيبين، ورمضان كريم علينا جميعا. وما تنسوش بقى الاعجاب بالفيديو، وتشاركوا الفيديو مع بعض كده على قد ما نقدر. ما تنسونيش بقى في دعوه حلوه، واستنوني في وصفات تانية. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.